سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير يا احلى فتيات. اليوم جيت وجبتكم معايا ليدل باش نديروا واحد الدويره، واحد الجولة ان شاء الله خفيفة ظريفة. كنتمنى تدعموني بالاشتراك وبال like، وكنتمنى كذلك نكون عند حسن الظن، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. وها انت اختي ليدل جايبه لكم انواع واشكال ديال الشوايات. شوفوا اختي دابا هاد الشوايات فيهم شي 3 ولا 4 ديال les types. كاينه هذه مثلا كتجي هكا مربعه، هذه راها ملي كتقلب وكتدخلي فيها الخضرة راه كتولي بحال شي بنديخه مسدودة، بحال شي بلاطو مسدود مشبك. ماشي بالضرورة زعما ديري فيها الخضرة، ديري فيها اللي بغيتي. ممكن تشوي فيها الحوت، اللحم، الدجاج اللي بغيتي، يعني ماشي بالضرورة ديري فيها الخضرة. فيها اختي واحد ليد كديسمونطا، ما عرفتش هذه ما غاديش تبان ليا حيت ما محلولاش، ولكن بلاتي حيت كاينين هما اشكال وانواع. شوفوا الا بان لكم هنايا راه غتبان لكم بان هاد الليد هادي كتحيد وكتركب، راه كتجي فيها واحد الكومة هنا على حسب بنادم زعما باش ما يتحرقش الا كان كيشوي شي حاجة. المهم قلت لكم اختي فيها بزاف الاشكال. كاين هاد الشكل هذا اللي كيجي مربع، العبار اللي فيه 20 في 27، وهاد الشكل اللي غنوريكم كاملين فيهم هاد الليد هادي كديسمونطا وكتمونطا. وهاد الشكل هذا اللي وريتكم هنا كيجيو فيه جوج، شفتوا هادو راه جوج كيجيو هنايا dos unidades، كيجيو في pack واحد كيكونوا فيه جوج. هادو مثلا هنا كيبينوا لك زعما راه يمكن ديري فيها حوته هكا ملي كتكون طويلة كتحطيها. هذه العبار اللي فيها 29 في 10.5. donc كاينين هاد جوج شكال اللي وريتكم. كاين هاد الثالث هذا حتى هو حاطين لك هنا كيديروا لك زعما راه ديال القبال، هذه حتى هي كتجي غير unidad وحده. في هاد الدويويرات هادو زعما فين كتقدر تحط القبال. العبار هذه اللي فيها 25 في 18. وكاين شكل اخر بان ليا حتى هو simple هذا ديالنا، هذه كتجي كبيرة، هذه هي بحال الشوايات ديالنا حنا اللي كنخدموا بهم في العيد الكبير، و unidad وحده يعني غير وحده. هذه اختي العبار اللي فيها 35 في 22، وهادو كاملين اللي وريتكم راه acero inoxydable، راه ما كيصديوش. كنشريو عدد كبير من الشوايات وحتى وحده ما كتصدق، كلهم كيصديو لينا. ها انت اختي هذه parrilla de acero inoxydable، الشوايات يعني ما كيصديوش. هادو اختي كتختاري اللي بغيتي في هاد الشكال هذا، الثمن ديالهم كيبقى ب 6 اورو و99 سنتيم. كاينين اختي هاد البلاطويات هادو اللي كيجيو هكا متقبين ديال الشوايات نيت، كتقدري تحطي فيهم اختي الخضرات، تشوي فيهم اللحم، الدجاج، الحوت، اي حاجة عندك. كنتي مثلا باغا تشويها في الشوايه كتحطيها هنايا وكتشويها. العبار ديال هادي 28 في 3.50. هنا كيوريوكم الديكور كيفاش داير، يعني كتكون هذيك الشبكة ديال البارباكوا وكديري داكشي اللي بغيتي طيبيه فوق من هادي لداخل وكطيبيه. كتجي معاها واحد اليد كتدخليها في التقيبات ديالها باش كتقدري تهزيها بسهولة. غير وكان هذه الا كانت سخونة من الاحسن تستعملي الليغا. ما كاتبينش بان acero inoxydable، ولكن كاتبين بانها ما كتلصقش. acero ما كيلصقش ولكن راه مغلف، كتستحمل الحرارة حتى ل 230 degrés. كاتبين هنا ممكن تطيبي فيها حتى فوق ال sartén اولا فوق المقله، ماشي بالضرورة تكون هذيك الشبكة ديال البارباكوا. ممكن قلت لكم هذا الشكل هذا، وكاين هذا الشكل كيصلح لنفس الشيء، يعني كلشي هادشي اللي كنقول لكم كتنطبق عليه نفس المعايير. هذا اختي العبار ديالها فيها 23 في 18 في 6.2. وكاين هذا الشكل هذا اللي كيجي هكا مربع فيه 29.6 في 23.5 في 2.8. راسمين فيهم هنا ما يمكنش تغسليهم في الماكينة ديال المواعن. هادو كاملين اختاري فيهم اللي بغيتي، الثمن ديالهم كيبقى ب 4 اورو و99. وبما ان العيد الكبير على الابواب، عرفتي راه جايبين اختي هاد ال matériel ديال العيد الكبير يعني بكمية هائلة. جايبين اختي هاد les pinces هادو باش كتحركي بهم الا كنتي كتشوي شي حاجة. كاينين اختي هادو كيجيو هكا طوال ديال العود، وكاينين هادو اختي كيجيو على شكل مغيرفات حتى هما ديال العود كيف ما كتشوفوا. هادو راه كيصلحوا اختي حتى في طيبي فيهم، يعني حتى فوق البوطه، ماشي بالضرورة تكوني كتشوي شي حاجة. وجيبين اختي هاد القطيبات، هاد القطيبات كاينين فيهم جوج الانواع. كاينين هادو كيجيو طوال اختي فيهم 29 سنتيمتر، كتجي فيهم 70 unidad. وكاينين صغار اختي القياس اللي فيهم 18 سنتيمتر كتجي فيهم 90 unidad. الثمن ديال هادشي كامل ممكن تختاري البياسه اللي بغيتي، كيبقى بجوج الاورو و49. هذه اختي راه واحد limpiadora، هذه كيليمبيو بها اختي الشوايات كيف ما كتشوفوا. كتجي كاينين جوج شكيلات، كاين هذا اللي كيجي فيه جوج ديال الحلفات ديال السلك، وحده كتجي. كتجي فيها اليد ديالها. هذه اختي كيف ما قلت لكم كتجي معاها واحد العمارة ديالتها. كاينه هذيك اللي كتكون لاصقه الاولانيه، وهذيك زعما كاين الا قدمت الاولى كيعطيوك وحده réserve باش كتقدري تبدلي بها. وهادو اختي هاد البونجات هادو ديال الحديد راه ديال acero inoxydable، راه ما كيصديوش. كاين هاد الشكل هذا اللي كتجي جهة كتجي بونجا وجهه كتجي واحد الشيته حتى هي ديال السلك، وكيجيو بجوج بهم في ايد وحده مشدودين. السلوكه اللي هنايا تا هما inoxydable، ما كيصديوش. هادو اختي كتختاري فيهم اللي بغيتي، الثمن ديالهم كيبقى غير ب2 اورو و49 سنتيم. جايبين اختي هاد ال barbacoa، هادي كتخدم غير بالكربون اولا بالفاخر. شوفوا هنايا كيعطيوك العبار ديالها، هنايا العرض ديالها فيه 45 سنتيمتر، ارتفاع ديالها فيه 86، والطول ديالها فيه 84. كيجي فيها واحد ال chariot هنايا القدام ما عندوش الرويض، واللور كيكونوا عنده الرويض، وكيكونوا فيها اختي واحد الطابله لتحت ديال العود، واحد الطاجيره لتحت ديال العود، وواحد الطويبله هنا حداك صغيرة حتى هي ديال العود، بحال دابا لو تحطي فيها شي حاجه. وكيجي فيه واحد القطيب كيف ما كتشوفوا، راه كيوريوكم هنايا الشكل ديالها كيفاش داير وكاع ال matériel اللي فيها لداخل. هنا عاود كيبينوا لكم الشكل ديالها كيفاش داير. ها القطيب هذا كيجي، وكتجي هاد الشويه هذه الفوقانيه. اختي هاد الشويه ما قلبت حتى عييت ما بانش ليا راه زعما inoxydable، ولكن ال matériel ديال هذه راه كاتبين بانه مزيان، يعني داك ال métal المزيان. l'altura هنايا على حسب هنايا كيقول لك غير l'altura تقريبا الارتفاع اللي كتخدمي عليه بين 70 و 85. العبار ديالها راه déjà وريتو لكم وشفتوه كيفاش داير. وهنايا كيعطيوك هذيك ال grille اللي كتخدمي عليها، يعطوك العبار ديالها هنايا 48.50 في 28.50. هذه ما فيهاش ال garantie كنظن، حيتاش ديال الفاخر ماشي ديال الضو، ما محتاجه ال garantie. الثمن ديالها اختي 29 اورو و99 سنتيم. اختي جيت لكم لهاد ال barbacoa ديال électrique اللي كتخدم بالضو، جيت لكم لهاد ال partie هادي نشرح لكم بعدا كاين شنو فيها، ومن بعد نوريكم الديكور ديالها كيفاش كيجيك. عندنا هنايا جوج في واحد، يعني كتخدم لداخل في الدار وكتخدم extérieur برا في الجرده ولا هذا. الاخرى اللي كتخدم غير في الجرده. ال plancha اللي فيها ديال الالومنيوم، يعني في ال grille اللي فيها ديال الالومنيوم، وال calidad ديالها مزيانه، con alta calidad، وما كتلصقش، ممكن كتحيد بسهولة وكتنظف بسهوله. وكاينين واحد البلاطوات ديال ال métal حتى هما كيجيو لاصقين في الجناب، حتى هما كيقولوا بان ممكن يتحيدوا ويتنظفوا بسهوله. كاينين هادو وكاينه هادي. ال capacité ديالها كيف ما كتشوفوا 2400، ومكتوبه هنايا de acero inoxydable. ال câble اللي فيها ديال الضو فيه 180 سنتيمتر. هنا غادي نحاول نوريكم الشكل ديالها كيفاش كيجي، يعني باش تاخذوا فكره. كتجي فيها واحد الطبيله لتحت اولا واحد الطاجيره لتحت، وما فيها لا رويد لا والو. كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي صغيرة شويه، هي صغيرة من الاخرى ديال الكربون اللي وريتكم. العبار ديال هذيك البلاصة اللي كطيبوا فيها هي 8 في 51 في 31، ولكن ال medida ديالها هي كاملة 93 في 91 في 47. فيها 3 سنين ديال ال garantie، دايرين فيها promotion ناقصين منها 25%، كتبقى غير ب 29 اورو و99. وهذه اختي راه البانديخات ديالها اولا دوك البلاطوات ديالها ممكن تغسليهم في الماكينة ديال الماعن. وجايبين اختي هاد بلاطوات ديال الزاج، هنا ردوا معايا البال شويه. كاين اختي هاد الشكل هذا كبير، ها العبار ديالو اختي 38 في 15 في 5. كتجي هنا pièce وحده فيهم جوج ديال اللوينات، كاين هاد ال blanc clair اللي كتبان لك بيضة بزاف، وكاين اختي واحد اللون كيجي زرق، شفتو كي داير، كيجي من هنايا شوية بيض غادي وكيزرق. راه نفس العبار غير اللون اللي مبدل، ما فيهمش ال garantie. هادشي راه كيدخل الماكينة ديال المواعن. كاين شكل اخر كيجيو فيه deux pièces ديال الكوكياجه، ها هو كيف ما كتشوف العبار ديالها 14 في 2 سنتيم، كيجيو في جوج ديال les pièces، فيها هاد اللون هذا بيض clair، وكاين هذا اللي كيجي زرق او gris كيف ما كتشوف. وكاين شكل اخر ثالث اللي كيجي حتى هو بحال شكل ديال ديك الببوشه ديال البحر، كيجيو فيه حتى هما جوج. هادو بلاتي راه كاينين فيهم شي موديلات محلولين، غنحاول نجبدهم ونوريهم لكم. شفتوا اختي كي كيجيو هادو دابا مثلا كيجيو جوج، الشكل ديالها ديال الببوشه ديال البحر ديال الزاج، الزاج ديالهم راه زوين راه سمعتوه وغليظ مخدوم مزيان. وكاين اختي هذا الشكل هذا اللي كيجي pièce وحده ديال الحوته، قدمي فيه الاطباق، تقدمي فيه الحوت، تقدمي فيه شي حاجة مطيبه، الروز، خضرة مسلوقه، اي حاجة خضرة يعني شي سلاطه، راه كي تقدمي فيهم اي حاجة بغيتي، ماشي بالضرورة يعني تقدمي داكشي اللي عندك في الرسمه. بحال هادو اللي وريتكم عاود تقدمي فيهم les fruits secs، تقدمي فيهم اختي les bonbons، تقدمي فيهم الشوكولا، تقدمي فيهم الحلوى، تقدمي فيهم القريشلات، داكشي اللي بغيتي، يعني كيبقى اختيار ديالك انت. وهاد الكوكياجه كيف ما كتشوفوا كيجي على هاد الشكل هذا، هادو ما اصغر وحدين بانوا ليا هنايا. المهم في هادشي كامل كتختاري اللي بغيتي، الثمن ديالو كيبقى ب 4 اورو و99. بين واحد الكويسات زوينين، ال qualité ديالهم واعره، الزاج يعني زوين. شوفوا راهم كبار، كيبان لكم مخدوم مزيان، يعني الزاج اللي مخدوم به كيف ما كتشوفوا الكابه هنايا غليظه. المهم العبار ديال هذا الكاس راه 265 مليلتر، كيجيو ربعه كيف ما كتشوفوا، الثمن ديالهم كيبقى ب 4 اورو و99 سنتيم. لقيتهم جايبين هاد الطابيات هادو راه كاتبين عليهم طابيات ديال الكوزينه، راهم عرفتي شنو، راه بحال القلع، بحال هذوك الجلدات اللي كنا كنديروهم حنا كنديوهم من الحمام، بحال هكا قاصح. مني كتفرشيها اختي كتلصق في الارض، يعني ما كتبقاش تزلق ولا شي حاجه. كاين فيها هاد الشكل هذا اللي كيبان لكم هنا بحال الزليج، كاين هاد الشكل هذا كيبان المهم bleu marine، كيبان بحال المواج ديال البحر. نتوما واخا كاتبين فيها يعني ديال الكوزينه، ولكن ممكن تفرشيها فين ما بغيتي، في ال couloir، في الحمام، فين ما بغيتي. العبار اختي اللي كيجي فيها 65 سنتيم في متر و80، الثمن ديالهم اختي كيبقى ب 12 اورو و99 سنتيم. بانوا ليا شوية، ما عرفت، كنظن انهم شوية غاليين، الله اعلم. جايبين اختي هاد les sets tables حتى هما كيف ما كتشوفوا كيجيو جوج في pack واحد، ديريهم تحت من طبيصلات ولا تحت من شي حاجة سخونة عندك في الكوزينة ولا en général. هادو اختي راه كيتحطوا في الطبلة اصلا، كيعطيو ديكور زوين وكيحميو حتى القلع. الا كنتي دايرة شي قلع راه كيحميوه، ما كيخليوش يتحرق. ال dimensions ديالهم 37 سنتيمتر. كاين فيهم هاد الشكل اللي كيجيو هكا بيضين ولا blanc cassé، وكاينين هاد الشكل هذا اللي كيجيو bleu marine، حتى هما كيجيو فيهم جوج. الثمن ديالهم بجوج بهم كيبقى ب 4 اورو 99 سنتيم. وحداهم اختي نيت كاينين هاد la nappe ديال الطبله. هاد la nappe ديال الطبلة كاين دابا عندك هاد العبار هذا، اولا عندك هاد الشكيل هذا فيه جوج ديال العبارات، يا اما كتاخدي هذا فيه متر و30 في متر و70 وكتجي فيه بياسه وحده مخدوم 100% بوليستر، ممكن تصبنيه في ماكينة الصابون حتى 40 degrés. وفيه هاد العبار هذا اللي كيجيو فيه جوج ديال les pièces فيهم 50 في متر و50، حتى هما نفس الشكل 100% بوليستر، ممكن تصبنيهم في ماكينة الصابون حتى 40 degrés. هاد العبارات هادو كتلقاي فيهم جميع الاشكال، كاين فيهم هاد الشكل هذا، وهاد الشكل هذا، وهاد الشكل هذا. يعني اما تاخذي غير واحد بياسه وحده فيها هاد العبار وفي هاد الشكيلات اللي بغيتي اولا هاد اللوينات اللي بغيتي، اولا كتاخدي العبار هذا 50 في متر و50 فيه جوج ديال les pièces وكتاخديه في الشكل اللي بغيتي، يعني اللوين اللي بغيتي. كيبقاو ب 5 اورو و99 سنتيم. جايبين اختي pinzas para ropa اولا المقيبطات ديال الحوايج كيف ما كتشوف، جايبين فيهم جوج شكيله، جايبين فيهم هاد اللوين هذا bleu marine، وجايبين فيهم هاد اللوين هذا كيجي بحال ال marron. كل وحده فيها 20، كل pack فيه 20. ولكن اختي هادو راه قاصحين، هادو بانوا ليا شي حاجة زوينه. الثمن ديالهم كيبقى اورو 99 سنتيم. اختي هاد السريبتات ولا هاد ال paños ديال الكوزينة كيجيو ثلاثة ديال les pièces في pack واحد كيف ما كتشوفوا، العبار ديالهم 50 في 70، فيهم الشكيلات والديكورات كيف ما كتشوفوا. كاين هاد الشكل هذا مع هاد الشكل هذا، كاين اختي هاد الشكل هذا اللي كيكون مرسوم فيه هاد الاسماك، كيجي مع هاد الشكل مخطط. كاين بزاف ديال الشكيلات، انت كتختاري اللي بغيتي. كاين هاد الشكل هذا ثاني. المهم هادو كاملين كتختاري اللي بغيتي. نشوف ال matériel بعدا باش مخدوم. الا عندك ماكينة ديال الصابون كتريغليها في الحراره، راه كيستحمل حتى 60 degrés في الحرارة ديال ماكينة الصابون. كاتبين فيها 100% algodón، اختي هادو راه 100% قطن. المهم كتختاري الشكل اللي بغيتي. الثمن ديالهم بثلاثة كيبقى 3 اورو و99. كاينين هاد الطابيات هادو اللي كتقدري ديريهم في الباب ديال الحمام ولا في الدار حتى هوايا. هادو العبار ديالهم 40 في 60، الثمن ديالهم كيبقى ب 4 اورو 99. كاينين اختي هاد البولصات ولا هاد الميكات هادو كيجيو البلاستيك ديالهم قاصح وزوين، يعني ماشي داك البلاستيك العادي اللي كنعرفو. هادو كيجيو اختي بحال دابا ملي كيدخل الصيف كتبغي تحيدي الحوايج ديال الصيف اولا تجمعي المانط اولا تنقصي عليك، يعني تستوكي داكشي ديال الشتا، كتحيديه كتجمعيه في هاد البوز. كيجي معاهم واحد l'appareil كيتخواو من البرد، ما كياخذوش لك l'espace. وحتى بالنسبة للناس اللي كيكونوا كيبغيو يتحولوا، هاد البولصات هادو راه ينفعوهم، راه كيجيو بزاف. عندي هاد العبار هذا وعندي هاد العبار، هاد ال pack هذا كيجيو فيه 10، كيجيو فيه وحدين صغار فيهم 60 سنتيم في 40، وحدين متوسطين فيهم 80 في 60، والكبار فيهم 100 في 80. كيجيو 10 ديال البوصات كيف ما قلت لكم، صغار كيجيو 4، المتوسطين كيجيو 4، والكبار جوج. هنايا كيجيو جوج ديال العبارات، الصغار فيهم 86 في 50 والكبار فيهم متر و 30 74، كيجيو 5 في 5. كيف ما كاتبين هنا كتبروتيخي الغبرة من ال humedad وحتى من الروايح بحال الغموله وداكشي. الثمن ديالهم اختي 9 اورو 99 سنتيم. وهنا الاخوات ما شاء الله على ال promotion اللي عندنا. عندنا اول حاجة بعدا عندنا كيلو تبارك الله ديال كيلو تبارك الله ديال هاد السباكيتي هادي دايرين فيه تخفيض ديال 20%، كيبقى غير باورو. عرفتي تبارك الله هادي راه شحال فيها، راه الطيبيشه عي وما تساليش. كتوجد غير في 7 دقائق ولا 9 دقائق، دغيا ساهله التحضير. عندنا اللوز هو دايرين فيه promotion اختي، هاد اللوز naturel يعني ما كيجي لا محمر لا والو، حتى هو اختي دايرين فيه promotion ديال 20%. كيف ما كتشوفوا كيبقى غير باورو 59 سنتيم، 200 غرام كتبقى باورو و59 سنتيم. تبارك الله راه la quantité اللي باقا فيه كثير، هادشي كامل باقا فيه quantité كثيره. وكاينين هاد الغيطات اولا هاد les biscuits هادو اللي كيجيو مالحين، هادو راه كيجيو رائعين مع الحليب، يعني ما تفيضيه ما والو، هكاك شربيهم مع الحليب اولا كليهم مع الحليب كيجيو واعرين. الثمن ديالهم 99 سنتيم، ولكن ب l'application Lidl Plus. الا ما عندكش l'application ديال Lidl Plus كيتقاموا لك باورو و29 سنتيم، فيهم 350 غرام.